بسم الله الرحمن الرحيم لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ما شاء الله إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون ما شاء الله
sebentar. Muhammadur Rasulullah. وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله محمد والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. ما شاء الله، بارك الله في صوتك. رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره ما شاء الله، بارك الله في صوتك. كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات
بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها ما شاء الله. والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها بسم